Allô my mother، اش هاد الفعل ديال my father؟ واش شفت كليتي كتخرج وتدخل في الهضرة يا وليدي عبد القادر؟ وقلنا لك صيفطينا سطل ديال التقاوت، مصيفطه ليا سطل خاوي. وعلى انت صيفطتي لي الفلوس باش نعمرو؟ اش من فلوس؟ على بشحال تيتقام عليك بعد هاد التقاوت؟ ايوا 2000 درهم. 2000 درهم ماك تدير فيه الكيوي. نعاود الحساب، ها 12 100 اللوز، 12 100 الكركاع، 12 100 ديال النافع، 12 100 الجنجله، 12 100 الزبده، 12 100 السكر. ايوا جمع الحساب. وراه هادشي كامل راه ما واصلاش حتى 200 درهم. اها، ايوا وخدمتي انتيا؟ خدمتي يدك تما غتجلجي ليا الكوزينه. بغيت نقول لك اوليدي شي هضره ولكن ما تكعاش عليا. قولي. انت ماشي راجل. دخلنا عليك بالله. ولد خالتك غنية صيفط لمو الفلوس من فرنسا وربحات صالون، وما تا وليدي قهرتيني، وقت ما تجي تجيب لي غير ما الريحة ولا القهوة ولا الصابون. واش بغيتيني ندير الوالده؟ غادي تريتك في جيبك وغادي تصيفط لي الفلوس في ويسترن يونيون، وانا غادي نتلقى لهم في كاش بلوس، وغادي نشارك في القرعة باش نربح صالون ديال 3 المليون. وانا غادي نصيفط لك دابا فلوس وانت صيفطي لي سلو. ايوا صيفط لي السطل باش ندير لك فيه سلو ونصيفطو لك. ها هو السطل عندي، انت صيفطي لي سلو باش نديرو في السطل. وفاش غادي نصيفط لك انا هاد السلو؟ في السطل. ايوا السطل راه عندك. وصيفطي سلو. واه، واش السطل عندك وانت سطل ونزيدك سطل، مالك انت غادي للحمام؟ إلى غاية 15 يوليو استلموا فلوسكم ويسترن يونيون عند كاش بلوس وشاركوا في القرعة للفوز بصالون بقيمة 30,000 درهم.